بصح بيت واسمو بيت زينو عندهم مليح. السلام عليكم، محل نجم البيضاء. دقيقة برك يطلعوا شوية ونعطيكم السلعة اللي دخلت اليوم. اللي تقدر تبارطاجي تبارطاجي. سلام سلام اختي. سلام سلام. ربي يحفظكم، اللي تقدر تبارطاجي تبارطاجي شوية، يطلعوا برك نبداو الفيديو شوية. يا ربي. أو تخليهم شوية سبادري شوية بالغينة. الصندالة تاع 100 وصباط ثاني ب100. هيا بسم الله نبداو بالصندالة تاع 100. بسم الله. هذا الموديل تاع 100,000 او زاد خليهم، جبنا فيه غير noir. رانا نستناو في جديد تاعكم دوك نعطيو لاختي. قش روعه قش روعه معقولة، ربي يبارك ربي يحفظك اختي. الصنادة تاع 100 ها هذا وين جبت غير noir برك اليوم. وكاين les modèles هذوك ها وراه، هذو les modèles هم كاين تاع 100. المهم هذا تاع غدوه ان شاء الله وكاين تاع 100,000 يبدا من 37 ل 40. هذا كاين ثاني جبنا كيفو صباط. ها سلام، كاين جديد كاين اختي. ها كاين هذا ثاني الصباط 100,000 كما في الصندله هذيك دوكا صباط. ربي يعاونكم بارك الله فيك. فيها marron فيه الباج هكذا. السلام عليكم سلام، ربي يعاونكم ربي يحفظك. وفيه noir. المهم في ال talon كاين هذا ب100,000 وكاين الصندله noir تاع 100,000. هذو اللي كاين في الاخر. كاين سبادري هذا بسم الله، هذا النايك هاك فاجي حاجة خفيفة. هذا يدير 185 في la couleur هذه، وفيه هكذا gris مع couleur maquillage هذيك. راني بارطاجيت، ربي يحفظك كثر خير اختي. نعت لي صنادل صندالة تاع 100 نعت هذا وين دوك من بعد خلص برك نعت واش كاين. كاينه هذا 185 قلنا، وفيه blanc مع noir. هذا جاي شغل فيلي هكذا، الحمد لله حط لي مع خوتهم هكذا. قلنا blanc في ال noir، ربي يعاونكم بارك الله فيك. وكاينه noir مع الروج هاي كيف جاية. وكاين هذا الموديل هذا قلنا 185 في quatre couleurs. كاين هذا هاك كيف جاي فيه من 36 ل 39. هذا 150,000 فيه noir مع ال gris 150,000 اديداس ها هو. وفيه noir مع l'argenté 150,000. هذا 150. كاينه هذه البالغينه 60,000. دوك ندير هكذا طول باه ما. كاينه هذه بالغينه قلنا 60,000 جاية محلولة منا. هاي كيفاه جاية، ها لأن جاي شغل محفورة. وفيها noir noir ما تبانش مليح خويا. كاين احذية طبية تاع نساء، كاين les ballerines. ربي يعاونك عبد الصمد، يرحم والديك رمزي خويا. كاينه قلنا la couleur هذه، ها هذا 60,000. كاين ثاني هذا، هذه ماكياج، هذه 60,000. هاك فين جاية plat خفيفة فيها الباج. ربي يعاونك خويا بارك الله فيك اختي. فيه هذا فيه ال grenat، او جايب زوج خفايل لهنا هكذا حاجة خفيفة. وفيه noir، هاي noir تاعو. وفيها marron. في jaune. جيب لنا صنادة تاع خيوط بال talon، ربي يحفظك. ان شاء الله اختي. عباك يعني دوكا الصندالة راح نقصوا منها كما تاع 100، هذه 90% ديال ال coton. الاخرى كاين ثاني سبادري، هذا جاي لهنا بالاستيك، يتلبس طول، ما يتقفل ما والو، يتلبس طول، خفيف. ها اديداس، فيه noir في ال noir وفيه noir مع الموطارد. ربي يعاونك خير، ربي يحفظك. وفيه noir مع ال saumon، هاك جاي هذا 185. كاينه هذه بالغينه ثاني، ها هذه بالغينه خفيفة هايلة، فيها الباج وفيها ال marron، مش خارجه ال jaune تاعها هذه، فيها marron، فيها grenat، هاي ال grenat تاعها كيفاه جاية، فيها couleur maquillage هذه، هاي وهذه noir، ها هذه 80,000. كاينه هذه هاي كيفاه جاية، ها هذه خفيفة مرة، من هنا طرية تخف، هذه 100,000. فيها ال marron. عايشك خلي لي واحدة noir تاع 100 من بعد. لا اختي والله ما نقدر نخلي لي، جيت صباح تلقاي صباح كاين ان شاء الله. وفيها ال rose، قلنا noir، وفيها jaune. ها كاين هذا الموديل ثاني، هذا هو سنام داير حال، هذا ها اديداس كيف جاي شغل كتان، شغل باش، هاكا جاي منه. هذا موديل روعة، فيه trois couleurs، فيه la couleur هذه هكذا، وفيه couleur maquillage، هذه couleur maquillage فيه jaune. هذا 165 روعة، ربي يكمل، ربي يحفظ اختي كثر خيرك. كاين هذا Air Force، هذا كاين blanc في ال blanc، ها وكاين noir في ال noir، ها noir في ال noir تاعو، هذا 150,000. وفيه ثاني هكذا، هاك جاي مخلط saumon و jaune و bleu، هذا 150. وكاين ثاني هكذا في ال bleu، سامحني هذا قداه، هذا 150، 150 دخل لي 150,000. هذا سامحوني 150، هذا اللي خلصوا به الاخر. وكاين هذا قلنا هكذا، وكاين motif، ها هاي la couleur، وفيه la couleur هذه هكذا محمد ماركي، هذا 150. وفيه الروج مع ال gris. ربي يعاونك كي تخلص صورنا هديه طبية، ربي يحفظك بربي ان شاء الله اختي. هذا 150. وكاين هذا اللي 165 محمد، هذا ها كيفاه جاي النايك شغل سايحه لهنا زعما، ها كيفاه جاي، ها la semelle تاعو خفيفة طرية طربق، ها فيه المهم noir مع ال jaune، وفيها الروج مع ال noir، ها كيفاه جاي، ها la semelle تاعو جاي شوية عالية لهنا، وفيه ال gris مع ال jaune هكذا، وفيها noir مع couleur maquillage، هاي تبان qualité مليحة هكذا. والله عندي connexion، والله connexion ثاني سكرت connexion مليحة تجي 165 هذا. وفيها couleur maquillage مع noir، ها وين المحل، وين ولاية اختي؟ ولاية سطيف، المحل طنجة route سيلاك، l'arrêt تاع الحمام تحت الدار اللي مكتوب فيها سامسونج، وكان ال jaune مع ال gris. اها كان بالغينا هذه ثاني 60,000، جاي simple خفيفة هاكا جاي، هذه 60,000 فيها trois couleurs هذه، ها هي هكذا، هذه تبان في التليفون باج هي ماكياج. S'il vous plaît جيبو صنادل تاع 100. جبنا اختي، كاينه، جبنا غير noir برك اليوم. والله راكم في القمه، ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك. وكان الباج ها، وكان البرغينه هذه ها كما تاع قبيتك مبدله في ال dessin، هذيك محلولة منها، هذه محلولة منها. هذه 60,000 هكذا، فيها noir وفيها jaune moutarde وفيها ال marron وال grenat. شنو قلت لي؟ هذاك 100,000، هذا فيه trois couleurs، قلنا 100,000. خسارة بعيدة صباب يهبلو، ربي يحفظك اختي. هذه صندالة تاع 100، جبنا غير noir. هام كاين هذو هكا، هام تاع 100 اللي بقاو، نعطيكم تاع خفيف برك. هذه فيها jaune وفيها noir. هذه noir خلاص تاعها الياس. خلاص. كواعيت الصباح والله كواعيت نسيتها. هذه قلنا بقات فيها jaune و noir، هذه بقات فيها غير روج، هذه بقات ثاني غير حبة والله. المهم هام صنادل تاع 100 اللي كاين. هذه هكذا كاينه ال gris، هذه ال rose. Normalement هذا واش بقاو تاع 100، وكاين ال noir اللي جبناه هذوك هاي. وكاين صنادل تاع 80، كاين تاع 100. L'orthopédique صبابت اللي قالت لي هذا وين orthopédique، هام les modèles اللي كاين orthopédique. سبدريات هام اللي كاين، هم كاين بزاف les modèles تاع سبدريات. وين هاتو؟ ايه هذا النايك ثاني مليح، ها 185، هذا 185 الثاني، او جاي يسير بها برك ويتلبس طول هذا. ها نايك اللي هنا مكتوبة في la couleur هذيك، فيه noir مع ال noir وفيه noir مع ال blanc، noir مع ال gris. هذا هما les modèles اللي دخلوا اليوم. بشاميقة كاين تاع النيلو لي بالغين فيات، هذا هما اللي دخلوا اليوم. الله يبارك عبدو كذا خير خويا، وتصبحوا على خير والسلام عليكم.